السلام عليكم، مرحبا بكم معي في فيديو جديد من مطبخ ايمي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نحضر معكم دي مادلين اللي كيجيو بنان وزوينين. اي مبتدئه ممكن ديرها، كيطلعوا ليها كيصدقوا يا سلام. كنحتاجو هنايا 90 غرام ديال سنيده، 100 غرام ديال الزبده مذوبه، 100 غرام ديال الدقيق، 2 معالق صغار ديال السيترون يعني العصير الحامض، عندي 4 معالق صغيره ديال الخميره الكيماويه، معلقه صغيره ديال القشور ديال الحامض، وجوج بيضات. في المرحله الاولى غادي نديرو الدقيق، غنزيدو معاه سنيده، الخميره الكيماويه. نسيت ما قلت لكمش واحد القبيصه ديال الملح حتى هي كديرها مع الدقيق، وغادي نزيد معاها جوج بيضات. انا بالنسبه للبيض خاصو يكون بدرجه حراره المطبخ، ماشي تخرجوه من الثلاجه وديروه، دونك خاصو يكون ياخذ لا طومبيراتور امبيونط ديال لا كوزين، وعاد ممكن تخدموا به. صافي غادي نحاول ما ممكن نخلط الخليط كامل تيتجانسوا ليا العناصر كامله، وعاد نزيد شي لاخر نخلطوه مزيان باش يكون ديك الساعات مجانس. كما قلت لكم ما كتحتاج لا باتور لا حتى شي حاجه، دونك سي سامبل افير. هنا غادي نزيدو 2 معالق صغار ديال الحامض، ومعلقه صغيره ديال الحامض ديال قشور الحامض. صافي غادي نخلط، وغادي نزيد هنا الزبده اللي مذوباها. هي من الاحسن انه الزبده تكون مذوبه وتبرد لينا، ما ديروهاش سخونه فوق من العجين. وغادي نبقى نزيد بشويه بشويه وانا كنخلط كيف ما كتشوفوا. صافي غنخلط الخليط ديالي، وغادي نجيب واحد لاسباتول وغادي نبدا نحيد من هذوك الجنيبات. هنا بالنسبه للخليط غنخليه تقريبا واحد 10 ديال الدقائق يرتاح باش كيطلعوا لي مادلين زوينين. دونك من الاحسن تخليوه شويه يرتاح، ولا بغيتو تخلط ديروا ديك الساعه في ليمون ماشي مشكل. هنا عندي واحد المول اون سيليكون، اللي عندكم المول العاديين الحديد ممكن ديروه، اولا ديال الالومنيوم. صافي هنا ندهنوه بشويه ديال الزبده وغنرشوه بالدقيق، وصافي وغادي غادي ناخذ الخليط ديالو وغنبدا نوجد لي مادلين. هنا ما تعمرهمش بزاف، يعني حاولوا تعمرهم شويه باش يتنفخوا لينا. صافي غادي نكمل الكميه كلها اللي عندي ونرجع لكم. هنا بعد ما كملتها غادي ندخلها الفران. انا الفران ديجا سخنته على 180 درجه، دونك غادي ندخلهم على 180 درجه وغادي نخدم واحد المده ديال 20 دقيقه. وهما لي مادلين ديال اللي واجدين كيجيو زوينين وبنان ورطبين. هانتوما شفتوهم كيجيو محمرين من اللور. كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم، دعموني وديروا اشتراك وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا بالتعليقات. وشكرا بزاف على التعليقات ديالكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.